Referee in the spirit. That's all it is. The referee is a free kick and his cards in his pocket. لك ها اقرب عيني وتشوف الكعبة انت اقوى لاعب. والله بالباقي انا خسران. هذا شنو هاي؟ انت ما كذي؟ قول ايش رايك من الاخير يلا. انا تروح. قوم ما عندي. الله يعوضك. شنو؟ لا الله يعوضك بنص بنات حلوات يشورن. يا عافية عافية. جهنم. Cut it out. Lewandowski! Oh, he's hit it very. منو شوف؟ لك شوف منو؟ اريد اقطها. زين. الله علي وانا احكي. اقلب عيني انا اخو اليوسف. اليوسف ميت. شو يعني ميت؟ قولها مريض مريض. ها طلع مريض. تقول ايش بيه بالمرض؟ عنده خشم. فلاونزا فلاونزا قولها عنده فلاونزا. عنده فلاونزا. عنده فلاونزا بلحيتي. بلعومي بلعومي. بلعومي. تقول ايش بيه بلعومك؟ قولها بلعومي واقعة. دقيقة دقيقة بلعومة واقعة. وين وين؟ ايش تسوي؟ بلعومك وين؟ قول لها قول لها. شوفوا من هنا بلاعيمة واقعة بلكي تلقيه ببيتكم من هنا من هنا. يقول بعد شوي بعد شوي. حامل حامل. لك بطني بطني. بطمة بطمة. تقول ايش بيها بطمة؟ تحصل ملابس. لك طيحت حظي، لك طيحت حظي، لك مطي ما تعرف تحكي، ما تعرف تحكي، طفرت البنية. طفرت البنية كان قطيناها. ليش يا طاقة عندها فلوس؟ لك عندها كومة كومة فلوس كان خمطنا منها. ولا نجيب خلينا نقطع قطي. بس ايش قد تعطيني فلوس؟ انطيك ربع. وانا ما امشي بالربع، امشي بال500. قلوب عيني. هاي قلوب عيني دقيت لك عليها، هسه عقب خلي يجاوب. الو ولد اخوي بالمستشفى يوسف وما عندنا فلوس نريد نعالجه. تقدرين تدزني؟ راح تدزني؟ يلا الله يسعدك. سلامة. 500 وين الفلوس وين؟ يلا ورق ورق. قطيتك قطيتك. اروح اجيب الفلوس واجي. لي قالت التليفون. هلا بالنسوان اخوي، هلا. نسوان اخوي، نسوان اخوي. بغيت نخط هاي. الو وكان قلب عيني، ترى اخوي كل شي ما بي، بس هيجي احنا ردنا نقطش، واخوي اكبر كذاب، لا تصدقين هيجي، تمام؟ لا تعطيني فلوس، تمام؟ يلا bye bye. لك ماكو الفلوس، لك ايش حكيت انت ايش قلت؟ لك ماكو الفلوس، زين ايش قالت لك؟ تستاهل، كيف ما طيتني 500 مالتي؟ لك انت انطيك. الو ها قلب عيني، شفتي انا مو كذاب مثل اخوي، شنو؟ راح تجيب لي بلاي ستيشن؟ يلا جايش تمام؟ تمام. منو هاي؟ راح اقطها. غريبة الناس، غريبة الدنيا دي، أعز الناس بيتغير عليا، مفيش إحساس مفيش ولا ذكرى ليا، خلصنا خلاص أنا ماشي وجبها فيا.